معاي يرفع يده. اقسم بالله العظيم نحن رجال الشعب السوداني، نحن رجال التاريخ، نحن اصحاب الارض، هذه الارض لنا، والله الذي لا اله الا هو. ننتصر لآلام الفاشر. والله الكيزان يا حليلهم، زمان بيقولوا هلموا النفرة بغشوم الشعب بيجيون، هسه حاليا الشعب ذاته زهج منهم، والله العظيم زهج منهم. بقى الواحد ينبح، شفت لما نفتر ما بيشتغلوا به. هسه كمان بيقوا يسوقوا لهم، يكوسوا لهم في الاسواق، بيقوا يفتشوا الناس الركشات وتجار الجداد وتجار اللي بيوسروا العناقريب والفراشين بتاع البصل. يا اخي الشعب قاعد عليك الله في حاله، بياكل بيشرب، برضه لاحقينه لاحقينه، واقسم بالله العظيم والحرب وهلموا. يا اخي ده شنو ده؟ والله العظيم غايته انتهيتوا نهاية يا كيزان، يا حليلكم، بقيتوا تفتشوا للناس في الاسواق. والله انا اول حاجة قايلها محاضرة دينيه، لكن بقت فيها تعالوا ونمشي الفاشر وكلام زي ده. يا اخي معقول يا اخي؟ حتى ناس الركشات ذاتهم ما دايرين يخلوهم. لا وكمان شنو، في ناس قاعدين هناك اظن قاعدين يسبوا له ذاته. يا اخي معقول؟ والله يا ناجي يا حليلك يا حليلك، والله يا حليل الكيزان كلهم.